أمير قول السلام عليكم. السلام عليكم. أمير سلك. أمير مو شاطر. اليوم نبدأ فلوقنا بالعربي. ليش ترمي كذا تحت؟ ليش ترمي كذا تحت يا ماما؟ أنت جيتي من المدرسة؟ ها؟ ايه انا. دحين تنامين؟ أول شي تاكلي صح؟ ايوه. أمير؟ دحين جايبت لك. أمير قول السلام عليكم. لا. السلام عليكم. يلا ركزتوا. يلا. ملوكة جات من المدرسة ودحين تاكل، عندها واجبات تكتبها صح؟ قول. صح يا ملوك؟ شوية. ملكة أنا قاعدة أتكلم معك يا ماما. دحين تاكلي تخلصي تكتبي بواجباتك وتنامي تمام؟ هي كل يوم تيجي من المدرسة تاكل بعدين تكتب واجباتها بعدين تنام، تروح العصر عند المعلمة الثانية تدرسها في البيت وبعدين ترجع زي الشاطرات اللي عندها شيء تدرسه بعدين تنام. أنا اللي قاعدة أسوي ضرب. مين ضربك؟ ضرب حطيتها في النار. حطيتها في النار؟ خلاص يا ماما خلاص حاج. يدها هذا يدها جاب بالباب الولد عورها. لا هذا تعورت من الباب. تيجر ما تضرب المعلم. حطيتها نار. وي حطيتها عورت يدها. قلتي بسم الله؟ هي ضرب. شاطرة. أمير يلا قول بسم الله. بسم الله. يلا اقعدي زي الناس وكلي. اقعدي زي الناس يلا ماما شاطرة. وكلي زي الناس كذا غلط صح؟ يلا شاطرين. قول بسم الله. يا الله نعم ايش صار؟ هذا هنا يصير كذا. الله يستر. يلا كلوا مويه. حاضر يلا اجيب لكم مويه. انا كاسة طيب. سيارة مويه. حاضر. ايش اوامر ثانية؟ خلاص بس كذا؟ ايه بس. ما طلبتوا شيء يا حبايبي. يلا غسل اشغلوا عشان ملوكة نايمة يروح يصحيها خليه يشتغل. يلا ادعك يلا هنا صابون يلا جوا هاي هاتي كذا كذا بسرعة نخلي يصير مرة حلو نظيف. يلا ايوه يلا هيا طيب شوي عشان ما تتزحلق. يلا شوف مكرونة. انت تحب مكرونة؟ ايوه. حتى انا احب مكرونة. هذا ما يصيح لك كبيرة. يا بسم الله عليك لا تطيب. هذا ما يصيح لك كده. انزل. هذا ما يصيح لك كده. يا ساتر. هذا ما يصيح لك كبيرة. اقعد كبيرة ما يصيح لك. خلي ننظف خشمك يعني كذا ما تطيح. ايوه كده كبيرة ما يصيح لك. يا الله شو الكبير ما يصيح لك؟ انا خايفة عليك. ها. خلاص بلاش حركات بلاش احتراف. وقررنا انا وامير نسوي مكرونة لان من زمان ما اكلنا مكرونة. وطبعا زين قد اني سويت له الغدا وانتهيت منه وحطيت المكرونة ينسلق لمدة 10 دقائق. حطيته في قدر الضغط واذا انت حابة تحطيه كذا عشان قلت خليه بسرعة يستوي. اخر لحظة قررنا نسوي مكرونة. واذا انت حابة تسوي كذا يبغالك من 10-15 دقيقة. انا حطيت في قدر الضغط حسبت له 10 دقائق. وجبت لي هنا بصلة متوسط الحجم حمرتها شوية لأنه لو خليتها كذا بيضة تحسي يجي فيها طعم كذا لما تحطي فيه مكرونة يجي فيه طعم البصل. فأحمره شوية كذا على ذهبي. وحطيت فيه مكعبين ماجي وشوية كركم. الكركم على حسب الرغبة ممكن تستغني يعني ما تحطي. وممكن تحطي فيه فلفل أسود فلفل أحمر فلفل أخضر حسب
يعني حسب رغبتك. لكن أنا حطيت فيه بس ملح وكركم وماجي وبصل. حمرت البصل مرة كويس، بعدين بعد ما حمرته حطيت عليه الماجي والكركم. وهنا جهز عندي المكرونة، ضفت عليه المكرونة، حركه كويس حتى يتناسج مع الخلطة نفسها، البصل والماجي يصير مزيج كذا. بعد خلي كذا دقيقتين 3 ينطبخ على نار هادي. بعدها أضيف له، بعد ما ينطبخ حسه تمام اوكي، اضيف له كريمة خفق. انا احب كريمة الخفق حق الحلا، حق الطبخ ما يعجبني، وهذا كمان شيء راجع لك، يعني حابة تحطي كريمة طبخ او كريمة حلا. فانا كمان ما احبه يكون ناشف، يكون شوية كذا فيه له الكريمة. اخليه مدة الطبخ 3 دقائق تقريبا على نار هادية. وبعدها على ما يستوي البرجر راح احط عليه فوقه اخر شيء. ممكن تاخذي برجر لحم، ممكن تاخذي دجاج، على حسب الرغبة. يلا احنا سوينا الرز والدجاج لزين، واحنا انا والاولاد سوينا له مكرونة، صح؟ كرانة انا وامير نحب مكرونة. ملوك تقول انا ما احب مكرونة. ايوه مكرونة، انا وامير نحب مكرونة، صح؟ انا وملك ناكل رز. بعدين نسوي قرار. فين الملعقة يا امير؟ في الثلاجة. هذه رز ودجاج لزين، واحنا سوينا مكرونة انا وامير. ملعقة شوف عندك. طيب. ايوه قول بسم الله. حار ها؟ بسم الله. يلا ملوكة كيف حالك؟ نمتي كويس؟ الحمد لله. يلا نخلص ناكل نكتب الواجبات، عشان نامت على طول ملوكة، ما كتبنا الواجبات عشان بعدين تروح عند المدرسة، صح؟ شاطرة بطلة ما شاء الله. لا عيب كذا غلط. ايش سويتي؟ تسوي حركات علي؟ نزحت شيء. واتمنى يعجبكم الفلوج حق اليوم، وراح اختم الفلوج هنا واقول لكم مع السلامة في امان الله. مع السلامة، بأمان الله. استودعتكم الله الذي لا يضيع ودائعه. باي باي.